عليكم ورحمة الله شباب. زي ما شفنا في الحلقة الماضية رحنا الصناعية واتبضعنا، وفي الحلقة هذه إن شاء الله راح نسوي unboxing لبعض الأشياء اللي شريناها. وهيا بنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الآن حنعمل unboxing لباقي الأغراض اللي شريناها من الصناعية في الحلقة الماضية، وكما ذكرت الماكيتا هنخصص لها حلقة خاصة. الآن أنا ليش شريت العدة هذه؟ لأنه كما ذكرت في حلقة الصناعية إن أنا عندي مشكلة كان في العثور على الأغراض والأدوات المناسبة لما أجي أشتغل في السيارة. فقلت فرصة ما دام إني يعني فتحت قناة جديدة إني يعني أجدد التولز تبعتي. فخلينا بداية نتكلم عنهم واحدة واحدة. التول في الموضوع صراحة بالنسبة لي يعني معتبرها يعني شيء جديد ما جبته يعني من قبل، هو الأوتوماتيك تورك رانش. الأوتوماتيك تورك رانش بتساعدك في إنك ما تعمل أوفر تايتنج للمسامير، يعني ما تعمل ربط زائد للمسامير، فبالتالي ممكن تنكسر معاك المسامير. يعني بعضنا بيعتقد انه ربط المسامير لابد يكون باقصى قوة عندك، يعني فاكرين ان الموضوع موضوع عضلات. لا، المسامير بتربط ضمن مواصفات بيحددها المصنع لتجنب حدوث كسور في البراغي، او ان الثريد تبع المسمار او السن، يعني المسامير او السن اللي في البلوك بالذات مسامير الهيد تبعت السيارة اذا انكسرت او حصل فيها مشكلة او تآكل الثريد، فانت حتكون عندك مشكلة كبيرة، حتضطر تفك الماكينة كاملة توديها التورنة، واحيانا ممكن يؤدي الربط الزائد الى انه يصير كراك في البلوك وبالتالي تفقد البلوك كله، واصلاحه تقريبا يعني قد يكون شيء مستحيل. فاحنا الان انا جبتها ليش؟ لانه يعني ان شاء الله عندنا مشاريع قد يكون فيها يعني احتياج لها، فانا اول مره اشتريها صراحه. عاده يعني بعتمد على نظام العضلات او الحدث، وبالتالي هذا شيء يعني غير محبذ. بيجي معاها اكستنشن لانه طبعا ممكن تحتاج انه يكون طويل شويه. بعدين هي طبعا هي نفسها نشوفها، بيجي فيها يعني مقياس. المقياس هذا انت بتحدد فيه قوة الربط. طبعا هي فيها بالنيوتن متر وفيها بالباوند ايضا، النظام الامريكي والنظام الاوروبي. طبعا انت لما تضبطها على تورك معين ان شاء الله لما تيجي استخداماتها حنشوف كيف ممكن نضبطها بناء على المواصفات اللي حددها المصنع. انت لما بتربط فيها هي يعني بتعطيك تكة لما توصل للحد الاقصى تبع الربط، يعني قوة الربط، وبالتالي انت بتعرف ان انت وصلت للحد المطلوب من قوة العزم، وما يحتاج ان انت يعني تعمل اوفر تايتنج. هنا محدد لك في بالنسبة لها، يعني انا اللي قرأته في على الغلاف انه هي قوتها بتتراوح يعني بتتحمل من 40 الى 210 نيوتن متر. فهي تول مفيدة جدا في عملية الربط، وبتساعدك في انك تربط كل المسامير في السيارة حسب المواصفات تبعت المصنع، وبالتالي يعني تتجنب انه يصير اي كسور او اشياء غير متوقعة. هذا بالنسبة للتورك رانش. بالنسبة للهاي التول بوكس، اعتقد انه اغلب اللي بيشتغلوا في السيارات مش ممكن يستغنوا عنها ابدا. يعني احنا بنحتاجها دائما في شغلنا لانها بتوفر علينا الكثير من الوقت والجهد، والوصول الى اماكن قد يصعب الوصول لها بالمفاتيح العادية. القطعة طبعا بيجي معاها باكينج جميل، والقياسات تبعها 10 11 12 13 14 الى 32، يعني تقريبا ما في اي دروب في المقاسات الخاصة بقياس البوكسات. خلينا نفتحها ونشوف ايش فيها.
الغطاء زي ما احنا شايفين. عندك محول عشان تركب، يعني اذا حبيت تربط بايدك ممكن تدخل هذه تربط فيها. ده اكستنشن مقاس 12.5. وعندنا اللي هو الاكستنشن الصغير، وعندنا اللي هي اليونيفرسال جوينت. هاي بتساعدك في انه اذا كان من الصعب الوصول للمسامير بشكل مباشر، ان انت ممكن يعني بزاوية معينة تستطيع ايضا ان انت تربط او تفك المسامير. في عندنا طبعا هذا الزعيم هو الاوتوماتيك رانش، طبعا فيه ان انت تضبطه في الاتجاهين. الحقيقة التول يعني هي مش من البيست كواليتي، لكن بالنسبة للاستخدام المنزلي هي اكثر من كافية. يعني احنا ما في النهاية ما عندنا ورشة متخصصة، والشغل الميكانيكي عندنا هو شغل يعني غير يعني يومي، هو شغل يعني وبالتالي الانفستمنت الكبير في التولز ممكن يكون يعني مكلف وغير مجدي. يعني ممكن تولز هذه تخدمك لفترة طويلة جدا جدا جدا. في عندنا اللي هو مفتاح مقاس 21 او بوكس 21. عادة هذا المفتاح بيستخدم لفك البلكات الاشتعال او السبارك بلكس. في ربلة جوا، الربلة هذه بتساعد في انه البلكة لما تركب ما تقع منك. يعني انت عادة البوكسات هذه بتكون في مكان عميق، وبالتالي فكها يعني بيكون انك تفكها وتطيح منك يعني عملية صعبة، فبتحتاج ان انت يعني يكون في هولدر يمسكها عشان لما تسحبها تطلع معك. اعتقد في بوكس ثاني هذا برضو ايضا، لانه البلكات عادة بتيجي مقاسين، فهذا مقاس 21 اللي هو النوع القديم، والبلكات الجديدة اغلبها بيجي قياس 16 في اغلب السيارات الحديثة، فبنستخدم هذا للبلكات الصغيرة. باقي البوكسات طبعا زي ما هو مذكور في الخارج هي نفسها اللي مذكورة على البوكس. هنا ممكن انت بضغط الزر تركب الاكستنشن، وبالتالي يصبح غير قابل للفك، تضغط عليه ينفك معك وتركب البوكسات بالطريقة اللي انت يعني مناسبة معك. وبالتالي انت ممكن تركب الاكستنشن بطول عالي جدا، وممكن تستخدم الاكستنشنات هذه لفك الاشياء الصعبة. يعني هنا مثلا طول عشان تاخذ تورك اعلى فتطول الاكستنشن. طيب هذا بالنسبة لهذه التول. نسكرها. يعني الصندوق تبعها جميل جدا، بيساعدك على انك تنظم امورك. طيب نيجي للست اللي بعد كده برضو. يعني من الاشياء المهمة جدا في الشغل يعني في السيارات انه يكون عندك هذا الست، لانه يعني بيجنبك انه انت لما تعمل ربط للمسامير او فك لها انه ما تكون التول راكبه بالضبط على المسمار او البرغي او الصاموله، وبالتالي ده يؤدي لانه يحصل نوع من انواع التسليب، يعني تآكل في المسامير، وبالتالي فكها يصبح صعب جدا جدا. عشان كده لابد انه يكون عندك اللي هو الرينج سبينرز هذه. فخلونا نعمل لها انباكينج، هي بسيطه يعني مش محتاجه حد، بس صراحه جايه في باكينج جميل عجبني وقلت الا اخليكم تشوفوه. يعني كمان هاي الشنطة ينفكها. زي ما احنا شايفين كده هاي هي التول، ظريفة جدا، فيها مقاس 6 ل 7 8 ل 9 10 11 12 13 14 15 وهلم جر. زي ما انتم شايفين ربطها جدا سهل، المحافظ عليها. وبعدين طبعا كمان الشيء الجميل فيها، خليني اوريكم،
انه فيها الخرجين دي، يعني ممكن انت تعلقها في الطوفة بمسامير اذا عندك ورشة، وبالتالي تحفظ يعني تخليها معلقة، وبالتالي الوصول لها يكون اسهل انك تربطها وتفكها. ففي عملية الشغل ممكن يكون اسهل انها تكون بهاي الطريقة. وممكن احنا يعني نعمل حاجة زي كده ان شاء الله. هذا بالنسبة للطول. هاي بعد كده بنيجي برضو لمفاتيح الشك الاولد ستايل. هاي يعني قديمة قدم يعني الميكانيكا بكبرها، ولا غنى عنها ابدا. وميزتها على مفاتيح الرينج انه انت ممكن تصل، اذا الزاوية مش مساعداك، ان انت تصل للبرغي بطريقة معينة وتقدر تفكه فيها. لكن انا صراحة ما بحب استخدمها كثير، لانه عادة بيصير فيها تسليب. بس في صراحة لا غنى عنها ولا بد تكون موجودة، يعني لانه احيانا الرينج ما بيقدر يدخل، خاصة اذا كان مسمار يعني قريب جدا من حائط او من فاير وول مثلا معين، فحيكون مسمار الشك الوصول له اسهل. يعني اذا كان راس المسمار ما في فراغ فوقه مش حتقدر تدخل مفتاح الرينج. بسم الله. هاي المقاسات، طبعا في مقاسات اكبر، لكن هاي المقاسات اللي بتستخدم يعني بكثرة. برضو 6 ل 7، 8 ل 9، 10 11 12 13 14 الى 22. المفتاح الواحد بيجي فيه قياسين، هاي 7 وهاي 10. زي ما قلت لكم من البداية، هاي النوعية من التولز ليست يعني البيست كواليتي، لكن بالنسبة لاحتياجي انا الشخصية يعني اكثر من كافية. التول الاخيرة معانا اللي هي هذه، يعني انا لو وجدت انه انا احيانا بحتاج بوكسات فيها النكي وفك للبراغي بتول تكون قوية ويعني تتمكن من المسامير او البراغي اللي من نوع الالنكي. يعني ما حصلت الست كامل، لكن ان شاء الله يعني انا في اطار البحث عنه، انا محتاج ان يكون عندي النكي يعني ست كامل. فهذا الست فيه عبارة عن جزئين، سوري، اللي هو الالنكي بنظام الستار، الالنكي العادي مقاس كم هذا؟ مقاس 10 ملم، وهذا مقاس 8 ملم، وهذا مقاس هذا شكل مقاس امريكي اللي هو TX 27. هذا يعني للبراغي الصغيرة، عادة بيجي في السيارات الألمانية. وهذه طبعا للبراغي العادية. إذا عندك برغي كبير ومحتاج عزم، طبعا ممكن نركبه على الإمباك رانش اللي شريناها ونستخدمه هناك. في عندنا مقاسات مختلفة، وهذا هو اللي عندنا الآن إن شاء الله. وباختصار شديد يعني هذا هو محصلة التسوق اللي سويناه. أتمنى تكون الحلقة يعني أعجبتكم، ولا تنسوا تدعمونا باللايك والسبسكرايب والشير. وإن شاء الله نوعدكم إنه القناة يكون فيها يعني أشياء ممتعة وجميلة، ولن يتحقق هذا إلا بدعمكم. نراكم في حلقة قادمة إن شاء الله، وشكرا جزيلا لكم.